شلونك هاني؟ شلون صحتك؟ ان شاء الله خير، شلون امورك؟ شو اخبارك؟ شو بعد ما شفتك؟ لا شفت الايجار ولا جيتني بعد. بالحكيميه قبل اسبوع اجرت من الشقة، قلت لي متزوج جديد، صار اسبوع من متزوج. متوين انت؟ متوين انت؟ متوين انت؟ شو اقول لك؟ شو تضحك عمي؟ تعطيني مقدم؟ شنو مقدم؟ مال الايجار. لا مو انا. انت المتزوج جديد جيتني. لا مو انا. لا انت، انا واكل عرسك، شو السالفة؟ مو انا، ما مزوج. قبل اسبوع انت متزوج وجيتني الشقة واخذت مني الشقة. لا حجي مو انا. عمي انت شنو على احوال انا؟ بعد ما جيتك هسه حتى قسم من الايجار. اجاني قبل اسبوع قال لي انا متزوج جديد، خذ من عندي شقه ايجار، ويا شفته بعد وياخذ الايجار. لا مو ذول، غير زوجه. عم انت شنو اعطيتني 150 وبقى 350. شنو اللي تعطيني الايجار؟ اعطيني الايجار خل اروح. تعال ايش فيك؟ اعطيني الايجار، ايش فيك؟ انت مو متزوج جديد يا عمي. هاي جاري بالي. يا يستحي يقول قبل اسبوع تزوج. انت بس تريد تعرس ما تدفع ايجار؟ انا هي مرة واحدة. انت تعرست ونم اعطيني ايجار. وين كنت؟ شلون؟ لا اشوف هيك واشوف هيك. انا؟ هيك ياهو. شو السالفة؟ والله طيب اخذت حتى اعطيتني 150 مقدم، تعال منه اعطيتني 150 مقدم وبعد 350. يا شقه. انا هي مرة واحدة. هي مرة واحدة. هي مرة واحدة. لا متزوج انت مرة ثانية، انت ما تريد تقول؟ تعطيني فلوس وروح. يا فلوس. فلوس 350 مال. اصل على محمد يا فلوس. اه والله العظيم. تعال منا على العالم، تعال. شو هذا شنو؟ تعال منا عالم، ايش فيك؟ خد تعبر العالم، تعال. هذا يا حكيميه شنو شو خطه تعال اقول لك، تعال اقول لك ايش فيك؟ العالم خد تعبر. خطه بالعالم. تعطيني 350 فليساتي خل اروح. يلا بالله. ها؟ خلاص صل على محمد يا حكيميه. عم الصلاة والسلام على محمد وآل محمد. يلا. خالة خالة. انت تخاف؟ انت تخاف ما تريد تقول متزوج اثنين؟ متزوج اثنين. ايه؟ خالة هي واحدة. وشختك هاي بالحكيمية؟ يا حكيميه. اعطيه فلوسنا. يلا بالله. اياد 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 اياد. اياد، صح تخوفني باياد انت؟ جيب فلوس. يا فلوس يا حكيميه، شنو متزوج اثنين؟ يلا تعال تعال تعال، قل متزوج اثنين. انت مو متزوج، شو تخاف تقول متزوج؟ خالة متزوج، شنو متزوج؟ خالة شنو متزوج؟ والله العظيم انا شايفك، عارفك تعرفني. لا اعرفك وقاعدين بالحكيمية وطيت 350. يلا بينا. خالة 300 ماشيني. 350 ما جاء الشقة مال مرتك الجديدة هسه ما يا مرة اختلافات. يا مرة. يلا لا. خالة يا مرة يا مرة. هسه انت شنو تخاف تقول متزوج اثنين؟ اذا مو قد ليش تتزوج؟ يلا بالله خالة خاف مين انا، مين اخاف؟ ابويا ما متزوج خاف من أنا، ما مرتك. متزوج اثنين. لا متزوج اثنين. خاف من مرت مين انا؟ هي مرة واحدة عندي. لا اثنين عندك. خالة انت مشبه بواحد. لا ما مشبه انت. كاميرا خذ عمي الشقة وياك. تعال شوف الكاميرا. حابين الشقة وياك نضحك خلاص تصرف ما غير. كاميرا خفية عمي، كاميرا خفية. كاميرا خفية عمي، على كيفك يعني. الشقة وياك.